سبحان الله. بسم الله الرحمن واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي واختلاف الليل والنهار لآيات الذين يذكرون الله قياما وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض بسم
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى الذين يذكرون الله قياما وقعودا الذين
والذين أنعمت
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ذلك الكتاب لا ريب فيه غير المغضوب عليهم ولا صدق الله العظيم.